ما بين النفحات والأقدار. نعم. ودعوة منك بلاش نستهين بحد. نعم. وبقى احكي لي سعد بن دينار. نعم. سيدنا سعد بن دينار. سيدنا مالك بن دينار. مالك بن دينار رضي الله عنه. سيدنا مالك بن جميل. دينار. جميل. هو ده درس لنا احنا. بلاش ننظر للناس نظرة فيها احتقار أو استصغار، أو أنا أزكي نفسي وأنظر إلى الناس كأني في برج عاجي. هو مالك بن دينار كان وضعه إيه؟ سيدنا مالك بن دينار سيد التابعين، أحد علماءنا من التابعين، دول أجيال جاءت بعد الصحابة. شكرا. فسيدنا مالك كان سيدا للتابعين، وكان إماما من الزاهدين، وهو رمز ديني كبير. ربنا تبارك وتعالى أعطاه من الهدي وأعطاه من العلم وساق إليه من النفحات، وكان في مجتمع يتشارك فيه الكل في محبة الله. يعني تزامن مع مجموعة، الكون عمران والخيرية فيه وفي أمتي إلى يوم الدين. هكذا الحال يعني، سبحان الله. فسيدنا مالك بن دينار له قصة مع سيدنا ميمون بن مهران من أجل القصص. تفضل. بيقول: أنا في ضحى يوم من الأيام وأنا أسير في شوارع الكوفة، ففوجئت بقرية كلها تهرول، رجالا ونساء، شبابا وبناتا. فأنا قلت: إيه في حاجة حصلة؟ ما الأمر يا قوم؟ قال: والله إحنا لنا فترة ما مستنين المطر ينزل، وأجدبت الأرض ومات الزرع ومات وهلك الضرع، إحنا في احتياج إلى الماء، فاتفقنا جميعا أهل البلدة نخرج لنصلي صلاة الاستسقاء لعل ربنا يغيثنا ويمدنا بالقطر. قال: طب وأنا معكم. قال: فذهبنا إلى المسجد الكبير في الكوفة وصلينا الظهر، لأن كانت الظهر حاضرة، وبعد الظهر صلينا صلاة الاستسقاء، وظللنا ندعو الله ننتظر فرج الله وأن يغيثنا الله، إلى أن جاء وقت العصر ولم تمطر السماء قطرة. فصلينا الفريضة وسألنا الله وأخذنا نجأر ونصرخ ونصطرخ وندعو ونبتهل ونرجو: يا رب اسقنا، يا رب أغثنا، إلى أن حانت المغرب، إلى أن حانت العشاء. سبحان الله. وبعد العشاء بساعتين أو ثلاث حتى دب اليأس في نفوس الناس، فقالوا: غدا نستكمل الدعاء إن شاء الله. وانصرفوا. أنا بصفة ضيف أين أذهب بالليل؟ النهار له عيون. فكمنت في داخل المسجد وكان الوقت ظلاما الليل. فمع منتصف الليل فوجئت بشاب عريض المنكبين أسمر الوجه، دخل واعتدل إلى المحراب. أنا أراه وهو يظن أن المسجد فارغا تماما، فإذا به يتنفل، جاء بركعتين. فقلت: شاب يعني يأتي بصلاة قيام أو تهجد بالليل. لكني فوجئت به بعد ذلك يبسط كفيه ويجأر إلى الله بصوت مسموع، هو مطمئن لا يوجد أحد في المكان، لكن أنا في زاوية أراه وهو لا يراني ولا يشعر بي. وإذ به يقول: يا رب إلهي ومولاي، أنت الكريم ولا كريم غيرك، إلهي ومولاي، لا تهلك بلادك بذنوب عبادك، ما تعودنا منك إلا الكرم، ولا يكون منك يا كريم إلا الكرم، هلا سقيتنا نحتاج السقيا، اللهم أنزل علينا من شأبيب رحمتك، واللهم أمطر علينا من السماء ماء غدقا عزبا كي نروي به أرضنا، ولكي نسقي به مواشينا، ولكي نستخدمه نحن يا ربنا حتى في الطهارة والوقوف بين يديك، يا من تقول للشيء كن فيكون. أسألك بعزتك وبذلي، بقدرتك وبعجزي يا ربنا، بكرمك وفضلك، اللهم لا تهلك بلادك بذنوب عبادك، يا علي يا مقتدر أجب دعائي، يا من يرى مكاني ويسمع ندائي أجب دعائي يا رب. القطر القطر القطر، اللهم العجل اللهم العجل اللهم العجل. الله. يقول سيدنا مالك بن دينار: ما إن أرخى يديه إلا وسمعت البرق والرعد في السماء، ثم استدار وخرج فهرولت وراءه. هذا رجل مبارك، هذا رجل من تلك الفئة التي قيل فيها من أهل الله تقضى حوائجهم قبل أن ترتفع حواجبهم، إذا دعوا الله استجاب لهم. سبحان الله. فخرجت
فإذا السماء تمطر كأنها أفواه القرب، وخاض هو وأنا أسير خلفه في الدروب والحارات، والجو ظلام والدنيا تمطر، وأنا أخوض في الماء وراءه حتى انزوى إلى حانة مكان، فأمسكت بقطعة من الطين، ما التراب نزل عليه المية، وعملت علامة كده على الحيط وقلت في الصبح أنا أرجع. ورجعت إلى مكاني إلى أن ظهرت شمس الضحى، فخرجت وقد توقف المطر وطلعت شمس الصباح والناس في فرح كأنهم في عيد قد استجاب الله، ولا يدرون من صاحب الدعوة المستجابة. أيوة. قال فأخذت أبحث حتى وجدت العلامة، فدخلت فإذا بها حانة واسعة متجر للأثار وللإماء وللعبيد، فوجدت رجلا قلت له ما هذا المكان؟ قال أنا صاحب المكان، وهذه دكانة أنا أستجلب فيها الإماء والعبيد وأعرضهم للبيع، أيلزمك فتاة أم فتاة؟ قلت أنا أبحث عن فتى. قال هؤلاء هم. نظرت فلم أجد تلك المواصفات التي رأيتها البارحة. قلت هل يوجد غير هؤلاء؟ قال لا. قلت هل بعت صبيحة هذا اليوم أحدا؟ قال نحن منذ أسبوع ما بعنا ولا اشترينا. كل الذين عندك هم هؤلاء؟ قال نعم. قلت أنا أبحث عن شخص آخر. قال لا يوجد. فاعتدلت وعدت، وقبل خروجي وجدت على يميني دكانة صغيرة يجلس فيها عبد أسود، فنظرت إليه فإذا هو. قلت أنا أريد هذا. قال خذ حتى ببلاش. قلت ولما تزهد فيه؟ قال لا قيمة له، ده إنسان كسول ومليهش عازة وما يقديش مصلحة. أنت اسمع نصيحتي، أنت بتدفع وأنا تاجر، عايز أديك حاجة تشكرني عليها، سيبك من هذا.